Hi guys، مرحبا بكم عاوتاني في une deuxième vidéo على القراية على برا. هاد la vidéo ديال اليوم غادي نهضر بالضبط على شحال خصك الفلوس باش تقرا على برا، بالضبط رومانيا. علاش كنقول بالضبط رومانيا؟ parce que les prix اللي كاينين هنايا ماشي هما اللي كاينين في بلدان واحد اخرين. كتبقى زعما الاغلبية كتبقى رومانيا شوية رخص على البلدان الاخرين. donc اول حاجة انني حاولت نديرها هي انني نقاد شوية les prix par rapport، لان les prix اللي انا خلصت فاش انا جيت هنايا ماشي هما نفسهم اللي نتوما غادي تخلصوا فاش تكونوا جايين، parce que رومانيا هذه دابا شحال 4 سنين ولا 5 سنين دخلت l'Union، ماشي l'Union européenne، دخلت l'espace Schengen. وفاش دخلت l'espace Schengen تبدل بزاف د الحوايج. par exemple فاش كنا كنجيو هنايا في البديه حنايا كنا كنبلوكيو شي 3 مليون ولا 2 مليون، دابا je pense que ولات 5. المهم بقاو غاديين وكيطلعوا. donc انا اول حاجة غادي نبدا بها هي les frais ديال l'université. les frais ديال l'université، اخر حاجة سمعتها اللي كانت العام اللي داز كانت je pense 9000 اورو ولا 9500 اورو، ولكن غادي يبقاو غاديين وكيطلعوا. يعني الناس كلما جاو زعما قبل كلما غادي يستافدوا من داك le prix اللي رخيص. الحاجة اللي زوينة فيها هي هذاك le prix اللي كتخلص اول عام ليك فاش كتسني معاهم واحد ال contrat، كيبقى هذاك le prix pendant 6 ans. مثلا انت جيتي لقيتيها 7000 اورو وسنيتي contrat ديال 6 ans انك غتقرا médecine عندهم زعما pendant 6 ans، غادي تخلص 7000 اورو pendant 6 ans، à part الا وقعت الله يحفظ شي حاجة ولا مشارك شي عام ولا شي حاجة بحال هكا، ديك الساعات كتولي تخلص بحال داك العام اللي تحت منك شحال ولاو كيخلصوا. هادو كانوا بالنسبة les frais ديال l'université. bien sûr كاينين شي حوايج واحد اخرين كتخلصوهم في l'inscription هذا، mais c'est pas trop cher. les frais ديال la carte séjour حتى هما ماشي غاليين. ال blocage اللي ولا 5000 euros، mais je pense que كيبقى قل من البلدان الاخرين اللي في l'Europe. انا على حسب ما سمعت انهم غادي يبقاو غاديين كيطلعوا كيطلعوا حتى غيوصلوا بحال كاع البلدان اللي كاينين في l'Union européenne، puisque هما ولاو منهم. ثاني حاجة اللي غادي نهضر عليها واللي هي مهمة وكلشي كيسولني عليها في les commentaires وشحال من حاجه، اللي هو ال loyer. ال loyer صراحة انا ما غاديش نقدر نقول لكم، غادي نحاول نعطيكم واحد l'image en général وشنو تقدروا ديروا، وانتم كل واحد غادي يمشي على حساب الجيب ديالو. par exemple المدينة اللي انا ساكنة فيها هنايا، puisque كاينين معنا بزاف ديال les Français، les prix طالعين شوية par rapport المدن الاخرين، و je pense que كاينه نفس الحاجة في المدن الاخرين بحال كلوج وبحال الاخرين. زعما اي مدينة كانوا فيها les Français بزاف غادي تلقاو الكرا شوية طالع. ما عرفتش علاش، حيت هما كانوا je pense شحال هادي مش شحال كيجيو بواحد ال budget اللي كبير، و du coup les agences طلعوا في les prix. هادشي ما كيعنيش ما كاينش بزاف les alternatives وما كاينش زعما بزاف les choix. donc انا كنقول اول حاجة يقدر يبدا بها الانسان هو ال dortoir، ياك؟ ال dortoir je pense pas غالي لديك الدرجه. انا صراحة ما مشيتش منه، parce que فاش انا جيت صراحة ما كانش ال dortoir هنايا les étudiants étrangers. je pense العام الثاني ولا العام الثالث داروه les étudiants، وعلى حسب ما سمعت je pense que le prix ديالو غادي يكون ما بين 150 اورو و 170 اورو. غير هو باش نقول لكم les dortoirs هنايا ماشي داك الشكل اللي على بالكم. زعما pour les étudiants étrangers genre كيكونوا جوج الناس في une chambre وحده بالبيرو ديالهم بكلشي وب la cuisine ديال هادوك جوج الناس، يعني كتشاركوش شي حاجة مع l'étage كامل ولا، parce que المهم هادشي اللي كان كيتقال قبل، mais هادشي بصح ما كاينش. ثاني حاجة كاينه هي، دابا انا غنمشي لكم بالاثمنه، نبقى هذا كنطلع بشويه. ثاني حاجة كاينه هما غادي تدخل les groupes اللي فيهم les étudiants اللي كيطلقوا الديور ديالهم هكا باش ما غاديش دوز من agence، وغادي يخليوه لك بالثمن اللي هما كراوه بهم. كاين بزاف ديال les groupes، صراحة نقدر نبارطاجيهم معكم الا بغيتو. غير كتسول واش كاين شي واحد كيقلب على un coloc، ولا كاين شي واحد باغي يطلق الدار ديالو يخليها ليا، ولا باغي يخوي ستوديو ديالو يخليه ليا حتى هو. المهم بحال هاد les questions كتسولهم في le groupe والناس كيجاوبوك، والا ما كانش عندهم زعما شي حاجة كيقول لك غير كيعطيوك غير contact ديال شي واحد اللي غادي يطلق دار. وكاين الاحتمال الاخر اللي هو تكونتاكتي les groupes اللي كيكونوا فيهم les sixième année اللي كيكونوا سالاو، و bien sûr هما كيكونوا غيطلقوا الديور وكيخليوهم les autres، كيخليوهم الاخرين، زعما كيخليوهم لاي واحد محتاج ديك الدار، ولا كي اقل حاجة كيعطيوك ال contact ديال proprio تهضر معاه نيشان بلا ما دوز من l'étape ديال agence وشحال من حاجه. والاحتمال الثالث اللي كيبقى هما les agences. كاين بزاف هاد المدينة اللي انا فيها، كاين شي ثلاثة ولا اربعة اللي نقدر bien sûr نبارطاجيهم معكم soit في انستغرام ولا شي حاجة بحال هكا. انا ما كنشجعش على les agences parce que انا كتجيني c'est de l'arnaque. كتخلص ضروري un mois هكا كيمشي لك في شهر هكاك. ومن غير صراحة l'arnaque، انا شنو لاحظت؟ انه هما كيمشيو يشدوا كاع الديور اللي كيكونوا في ال centre اللي زعما قرابين la fac وكلشي، وكيكونتاكتيو les proprios ديالهم، وكيوليو هما متحكمين في داك ال marché، بشحال غيتكرا بشحال، même si كتكون الدار خايبة بزاف كتكرا بواحد 600 700 euros. Donc الا مشيتي l'agence خصك تكون معول على des prix بحال هكا، à partir من 500 الفوق ولا 600 700 الفوق. المهم انا هادشي كنهضر على ديور. ستوديو صراحة ما عرفتش، يقدر يكون 500، يقدر يكون un prix بحال هكا. والحاجة المهمة اللي ممكن خصكم ضروري تعرفوها هو انه الكرا شحال ما قربتوا la fac شحال ما كيكون غالي. Donc الا سكنتو حدا la fac عولوا راسكم تحتاجوا un budget في الشهر كثر، ولا بعدتو شوية على la fac غادي يمكن تصرفوا قل. حتى le fait ديال واش غادي ديروا colocation ولا غادي تسكنوا بوحديتكم، صراحة هو كيلعب على شحال غادي تصرفوا في الشهر ديالكم. Bon، انا ما غاديش نقدر نعطيكم واحد الثمن في الشهر اللي هو fixe على نتوما شنو باغيين، ولكن كما قلت يقدر يكون زعما على حسب نتوما شنو باغيين، على حسب نتوما شنو غديروا، واش غتسكنوا راسكم ولا غتسكنوا مع شي حد، واش غتسكريو في ال centre ولا غادي تبعدوا. المهم على حسب كل حاجه، على حسب زعما شحال غادي تصرفوا في الشهر ديالكم. هذاك الشيء علاش ما نقدرش نعطيكم واحد الثمن اللي زعما اللي باين على شحال تقدروا تصرفوا في الشهر. الحاجة اللي انا كتجيني اللي الاغلبية كيسول عليها حتى هي المعيشه. انا غادي نقول لكم واحد الحاجة غادي تقدر تصدمكم، انه كتجيني المعيشة في رومانيا رخص من المغرب، ما عرفتش علاش، même si مورا ما وقعت la guerre في اوكرانيا وهادشي تزاد شوية les prix، mais انا je trouve que مازال رخيصه. هنا les activités صراحة انا كيجوني ما غاليينش، زعما تخرج هنا تشرب قهوة برا ماشي هو المغرب، ما عرفتش انا هكا كيجاني، حيت هنا غادي تخرج تشرب قهوة في شي بلاصة مثلا زوينة وغادي تحط نفس الثمن اللي غتشربها مثلا في، ما عرفتش، هكا كيجيني انا والله اعلم. كاين الناس اللي كيقولوا العكس، donc ما غاديش نحط الراي ديالي انا هكاك. على مثلا المعيشة عاوتاني، مثلا الحاجة اللي غادي نقول عاوتاني هي ان هنا في les courses كاين les choix بحال Lidl اللي انا صراحة كيجيني رخيص، كاين même Auchan اللي كتلقاو فيه بزاف ديال les choix شنو نتوما كتقلبوا، وكاين Kaufland حتى هو. المهم صراحة ثلاثة هما اللي كيخليوني انا نقول ان الواحد يقدر يدير منهم les courses ديالو، وزعما les prix ديالهم اللي صراحة كيجوني عاديين ولا قرابين للمغرب ولا شي حاجة بحال هكا. المهم بقاو لينا جوج حوايج اللي انا صراحة ما كنت غادي نزيدهم في la vidéo، mais دابا قررت اني نزيدهم باش نهضروا على كاع les charges possibles اللي هما ثلاثة الحوايج. اول حاجة اللي هما حوايج، والواحد شنو كيبغي، زعما الا واش يجيب معاه حوايج من المغرب ولا يجي هنايا عادي يشري. انا كنظن جيت هنا عادي نشري parce que هنا كاين le choix و le prix طايح بزاف par rapport المغرب. غادي اصلا تلاحظوها، غادي تشوفوا Zara ديال هنا ماشي هي Zara المغرب، H&M ديال هنا ماشي هي المغرب. المهم les marques كاملين اللي كنعرفوهم c'est pas la même chose. بالنسبة لثاني حاجة اللي هي انترنت، انا بزاف الناس كيحسبوا لهم ان انترنت هنا بحال فرنسا ولا بحال المغرب ولا شي حاجه، alors كنقدر نقول لكم هاد الحاجه، احسن انترنت شفتها في حياتي هي ديال رومانيا، وارخص انترنت شفتها في حياتي. Genre انا هنايا كندير واحد l'abonnement illimité، فيه انترنت illimité، فيه شحال من حاجه، ما كاملش 3 اورو للشهر. ولا بغيتي تدخل même genre ال routeur للدار ولا شي حاجة هكا، je pense c'est 12 اورو ولا شي حاجة بحال هكا، genre vraiment ما غاليش. الاغلبية كيقولوا نفس الحاجه، ان انترنت في رومانيا رخيصة و les offres اللي كيديروا مزيانين، donc هذه شي حاجة اللي ما je pense pas الناس غادي يخافوا منها. ثالث حاجة واخر حاجة pour هاد la vidéo اللي هما les moyens de transport. Les moyens de transport هنايا مثلا ال bus وال tram، المهم المدينة اللي انا فيها، ما عرفتش صراحة المدن الاخرين، c'est couvré par la fac. Genre انت كتخلص ومن بعد كتعمر واحد le formulaire وكيرجعوا لك فلوسك. صراحة هادي شي حاجة vraiment مزيانه بزاف. الحاجة الثانية هي مثلا ما بغيتيش تستعمل transport public، تقدر تستعمل Bolt ولا Uber، اللي كنظن عاوتاني le prix ديالهم ما غاليش بحال المدن الاخرين في l'Europe. ومهم كاين هاد جوج، Bolt، Uber، اللي تقدر تستعمل، وكاين même les trottinettes الا كنتي كيعجبك تستعملهم bien sûr. Et c'était tout pour هاد la vidéo. حاولت نكوفري كلشي، زعما شنو الواحد يقدر يصرف هنايا، وحاولت نعطي les exemples زعما شنو زعما بشحال تقدر تقام عليك. ما غاديش نقدر نعطيكم un prix exact العام ولا ل 6 ans، parce que كيما قلت ça dépend فين باغي تسكن، واش باغي تسكن بوحديتك ولا مع شي حد، واش باغي تكون قريب la fac ولا بعيد من la fac. Bien sûr كيبقاو les courses وداكشي الاخر، الواحد شنو كياكل، شحال مرة كيخرج la semaine، كل واحد زعما ça dépend هو شنو كيعجبو يدير. والنوع ديال les activités اللي كيعجبو يدير. Par exemple انا les activités اللي كيعجبني ندير ما كيعجبو حتى شي واحد، donc ما غاديش نقدر ن partager معاكم le prix exact. كنقول انا انه pour l'instant، غير في هذا le moment دابا انا اللي كنهضر فيه دابا، انها رومانيا باقا رخيصة par rapport البلدان الاخرين، ولكن غادا كطلع بالزربه، parce que انا العام اللي جيت فيه bien sûr ما كانوش هاد les prix كاين دابا، ولكن bien sûr داكشي غادي كيطلع. Je pense حتى في المغرب لاحظتوا ان داكشي بدا كيغلى شي شويه. ايوا، c'est tout pour cette vidéo. الى عندكم des questions على les études à l'étranger، exactement la Roumanie ولا على médecine بالضبط، سولوني في les commentaires و bien sûr غادي نجاوب عليهم كاملين.